السلام مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديدة. دونك باش نكملو نحكيو زادا على الانتيريور ديزاين. دونك حكينا بريسيدامون على السيتينغ بوزيشنز، حكينا زادا على الايفولوشنز والحاجات اللي صارت. دونك الكرسي نتاع الكهرباء من كان جوست الغول نتاعو لاسيز، دونك ولا فيه بوكو دو فونكسيوناليتي دو كونفور، شيء اللي باش تخلي لي باساجي دونك مرتاحين برشا. دونك فما ان اليمون دونك باش نزيد نحكي عليه شويه اليوم اللي هو دونك لي زاكودوار. ولا يتسماو الارمريستس. دونك جوست باش ناخذو ان بتيت اكزومبل نتاع بانكيت تيلانيه نتاع كهرباء. دونك باش تكون بلوز او موان هكايا. دونك البارتي هادي باش تكون دونك كيما كاينه فيها هكا. دونك بانكيت تيلانية تنجم تكون دونك ديزاين نتاعها شبه شوية هكا. دونك كالعادة فما الهيد ريستس. بيان دونك لاكودوار هو ساعات فما كراها في البانكيت التيلانية ولا ساعات من قدام. دونك تلقى لهنا ان بتي ريكتونغل. دونك في البارتي سنترال هذيا دونك الريكتونغل هذاك دونك نجم مثلا يكون لهنا. دونك تكون فيه كل بوانية صغيرة تبدا اون تيسو والا مثلا اون كوير. دوكو انك نجم تدخل صوابعك في البوانية هذيا وتجبد هكايا. دونك لو فيت دو تيري البوانية هذيا اون اورا لاكودوار اللي باش يبدا هكايا. دونك يسوفي ان جبدنا وحدينا الوحدة. دونك فوالا لاكودوار. دونك من الاسم نتاعو ولا حتى بالانجلي ارمريست، يعني جون كي باش يبدا العبد قاعد لهنا في عود دونك باش يبدا يديه هكايا هابطين، ينجم دونك يحط يدو على لاكودوار هذايا دونك بور افوار اون اسيس بلو كونفورتابل، يعني ميدخلش عليه العبد في الكنابي نتاعو. دونك نتعرضوا توا دونك لكيلكو اسباس دو رونجمون اللي موجودين في الانتيريور تاع الكهرباء. دونك في الكراهه مثلا القدم لاكودوار دونك تلقاه سي ان اليمون دونك سامبل ما فيهوش برشا حاجات، جوست يعني اليمون هكا ينجم يبدا لوح والا دونك اون بلاستيك، يبدا دونك انغلوبي في يبدا دونك انغلوبي بستركتور موسي ومغلفه دونك بال كو سوا تيسو والا كوير. دونك il sert seulement على انه العبد باش يحط يدو هكا. دونك فما بعض كيلكو اسباس دو رونجمون اللي ولاو موجودين، يعني جون في لاكودوار لهنا تبدا موجوده كل دونك لهناك البوطون صغير كي نجمو ننزلو عليها. دونك لاكودوار باش يتحل تقولش عليه صندوق صغير نجمو نخبيو فيه دونك شويه حاجات اوراق اكسيتيرا. دونك كيف زادا فما دي زاكودوار اللي تلقاهم لهنا فيهم كلي دو ترو هكا تاع الكاب هولدرز. دونك هادوما كاب هولدرز، يعني مثلا ينجم يبدا عبد مثلا عنده امكانيات تاع كوكا والا كيما نقولوا القهوه نتاعو، فراض باش يقعد في ثنيه كان يشددها. دونك ينجم يحط يدو على لاكودوار ويخلي دونك الكاس في الكاب هولدر هذاك اللي يبدا دونك ان ترو بيان ميزوري باش ينجم يرفع ان تي غوبلي نتاع قهوه والا غير. دونك كيف زاد بالنسبه للكاب هولدرز نجمو نلقاوهم دونك باغ اكزومبل هذا الويندو تاع الكهرباء. دونك هذه باغ اكزومبل البانو، هذه البوانيي. دونك لهنا زاد كيف نجمو نلقاو ساعات في البانو نتاع الباب
دونك ان اسباس كيف مدور ينجم يكون كاب هولدر ولا مثلا باش نحط فيه دابوزامي اكسيتيرا. دونك باش نكملوا زاد نحكيو اكثر على لي اسباس دو رونجمون. دونك سورتو في البارتي هذيا اللي من هنا. دونك لهنا فما كراب دونك يبدا فيهم كي تونيل دو ترانسميسيون هكا. دونك في البارتي هذيا دونك في البارتي هذيا تيلانية. دونك لهنا زادا كيف نجم يكون دونك فما كل ليتاجير صغيرة ولا حاجة ولا ساعات ان بتي سوندريي. دونك لهنا فما عندنا دونك ان بتيت اسباس دو رونجمون. دونك كيف زادا لهنا نجم يكون دونك محطوط بالنسبة للسموكرز دونك نجم يكون محطوط ان سوندريي. كيف في البارتي هذيا دونك alors juste je vais mentionner اللي راهو هذايا دونك هذايا لاكودوار دونك اللي في البونكيتالير. دونك وهذايا راهو اللي لهنا سي لاكودوار افون جوست لهنا عاطي ان ديزاين اللي نحيت فيه لي كريس القدامين دونك pour avoir un schéma plus ou moins. Donc, هذايا هو لاكودوار افون. دونك لاكودوار افون جو رابيل انه يبدا موجود ما بينات لي كريس القدامين. يعني غيرمون لهنا كان عندنا كرسي قدامي تاع اللي تاع الكوندكتور ولهنا دونك راهو كان عندنا معناها الكرسي القدامي تاع الباساجي. دونك كيف في البارتي هذيا بالنسبه فما زاد كيلكو فييكول. دونك لهنا جو نحكي بالنسبه لي باساجي اللي قاعدين التالي كي باش يوصلوا لهنا شنيا نجمو يلقاو. دونك زاد كيف نجمو نلقاو دي بور USB. دونك سا ديفير دونك تيب دو USB فما حتى كراهب جدد بالكل فيهم دي USB دو تيب سي. زاد معناها لهنا باش نحكيو على الريشارج بالنسبه للعباد اللي يحب واحد يشارجي تليفون ولا بالنسبه للصغار كان عندهم دي تابليت ولا غيره. دونك باش في الثنيه دونك يكون فما ذيس اماونت اوف كومفورت سورتو معناها الاكثريه للعباد اللي يبدا عندهم صغار دونك ساعات هكا في ثنيه يبداو هايجين برشا ولا حاجه. دونك كي يكونوا لهنا لي زاباري نتاعهم ريشارجي دونك هاكا فوالا يتلهاو يلعبوا كل شيء. زاد مثلا كيف عبد باش يشارجي تليفون ولا حاجه فما زاد كراهب اللي نلقاو فيهم دونك دي بريز دونك 220 فولت. يعني فما كراهب لهنا نجم نلقاو فيهم دونك بريز 220 فولت تقولش عليها دونك نفس البريز اللي واحد يلقاها في الدار. اذا كان مثلا عبد باش يجيب البيسي نتاعو عنده خدمه باش يكملها في الثنيه ولا غيره دونك سا ديفيان بوسيبل بالامانيتيز هذوما. زاد كيف دون لو ميم اسباس نجمو زاد نلقاو دونك لهنا اير فينتس. الاير فينتس هذوما هما لي زايراتور دير اللي كيما نلقاوهم من قدام دونك يبدا الشكل نتاعهم هكايا يبداو دونك اون بلاستيك دونك ويخرج منهم الهواء نتاع الكليماتيزاسيون. يعني فما كراهب بالسيركوي دو كليماتيزاسيون نتاعهم مش قدام هكا اما كيف زاد الهواء ينجم يوصل لي باساجي التيلاني. دونك الاكثريه برشا اير فينتس يتحطوا لهنا ورا لاكودوار القدام دونك باش يخرج منهم الهواء وباش يوصل للي باساجي التيلاني. Alors, donc, en ce qui concerne la partie arrière, donc juste je veux mentionner أنه عادة فما في برشا donc beaucoup de constructeurs باش يربحوا فلوس الكاليتي دي ماتيريو اللي تكون موجودة في الباساجي التيلانيين تكون أقل شوية من الباساجي القدامين. donc هذا juste pour gagner un peu d'argent في البرودكسيون. يعني par exemple les panneaux هذوما نتاع الباب كل شيء البلاستيك نتاعهم يكون ان بلاستيك دور. دونك ان بلاستيك دور يكون معناها سكراتشي برشا فيسع ما يتخبش يعني حتى البانل نتاع البلاستيك تحسها من ريحه مثلا ساعات فما كراهب كي تطلع تشم ريحه قويه نتاع البلاستيك سو كي ريفليت دونك فما لو كواليتي نتاع لي ماتيريو اللي مستعملينهم. دونك لهنا en ce qui concerne donc les accoudoirs
ça dépend que le constructeur وشنو هي الكهرباء اسكو مستعد يدفع عليها فلوس والا لا. فما دي زاكودوار اللي كيما حكينا دونك جوست il sert دونك باش تحط عليهم يدك هكا. وفما دي زاكودوار اللي دونك فيهم الكاب هولدرز، فما دي زاكودوار اللي فيهم الرونجمون. دونك هذا الكل سا ديفير من الكهرباء شنية من السيبل حتى لها هي مثلا كهرباء في سيكون اش 2. دونك لاكودوار نتاعها باش تلقى فيه ميم حتى دي بوطون اللي نجم يخليوك تعمل هيتينغ للكراسي اكسيتيرا. دونك باش نحاولوا توا دونك نقدموا شويه للبارتي افون تاع الكهرباء. Donc là, on va entamer. Donc, je vais un petit design. Donc, on a un tableau de bord. Donc, je vais plus ou moins à Donc là, juste, ça va nous mettre sur le volant pour avoir un design un peu plus réalisable, un peu plus simple. Donc là, donc les compteurs de vitesse, les contours, etc. Donc là, donc R20 اللي باش يخرج منها donc اللي باش يخرج منها الهواء تاع الكليماتيزاسيون. كيف البارتي الوسطانيه donc لهنا on va parler un peu donc de véhicules modernes. Donc نجم لهنا تلقى un écran donc كيما نجم يكون encastré كيما نجم يكون donc لهنا voilà. كيف البارتي سنترال لهنا تنجم تلقى R20 دونك عادة يكونوا زوز. دونك واحدة الباساجي هذيا واحدة الكوندكتور دونك ينجم يوريونتيها ليه. دونك بالنسبة للكراهبي فيهم l'écran كيما نجم يكون un écran tactile. دونك en ce qui concerne l'écran هاني باش نستعمل فير. دونك بالنسبة للإكران ينجم يكون un écran purement tactile يعني كيما التليفون. كيما زاد ينجم يكون un écran tactile à la fois وتنجم لهنا تكون عندك une petite molette donc une molette عبارة donc un bouton circulaire تنجم تدورو باش تتعدل هنا في المنيو. دونك بالنسبة للمنيو اللي باش يكونوا في الإكران دونك بلا بيه العبد ديما وقت اللي يسوق ما يبداش ديستراكتد وكل شيء. دونك ينجم لهنا دونك يد تكون على الفولون يد تكون على المولات هذيا بور ديتيرميني المنيو اللي حاجتو بيه كسوا الراديو لا نافيغاسيون الا غيرو. دونك هذايا فوالا اون سكي كونسيرن ليكران. لوطا زاد لهنا نجمو نلقاو البارتي هذيا دونك لي بوطون دو كليماتيزاسيون معاهم. دونك donc هذوما لي بوطون دو كليماتيزاسيون. دونك حاجه فوالا نيسيسير على الاخر. دونك ديما الاكثريه لي بوطون دو كليماتيزاسيون نلقاوهم لهنا قراب من الار 20 وكل شيء. فما لي ديفيرون مود دو كليماتيزاسيون اكسيتيرا مي اون جينيرال رونجمون تاعهم يكون لهنا. دونك في البارتي هذيا on peut avoir donc levier de vitesse. Donc le sélecteur de vitesse. Donc le خدينا un petit exemple تاع une boîte automatique. Donc الأكثرية الباترن نتاعو تلقاه linéaire. Donc بالطبيعة لهنا فما beaucoup de design في الحاجة هذيا مي جوست حابين نحكيو على un exemple اللي يكون plus ou moins simple. Donc نجمو في les deux parties هذوما نعمل les deux trous نتاع الكاب هولدرز اللي حكينا عليهم. دونك واحد ينجم يحط فيهم كسوا ان غوبلي ولا اون كانيت ولا حتى دبوزة ماء صغيرة. دونك سا ديبون هنا وهكا دونك تكون قريبة
مثلا حاجه تعاون على الاخر بالنسبه للونج تريبس ولا مثلا عبد في سيركيلاسيون ماذا بيه ديما كاس القهوه نتاعو على بورتي اكسيتيرا. دونك في البارتي هذيا اللي باش تكون دونك لهنا نجمو نلقاو ان تي تيروار. دونك ليسباس دو رونجمون فيه باب صغير دونك يتحل نجم مثلا واحد يخبي فيه التليفون والا اوراق والا غيره. دونك كيف لهنا نجمو نلقاو ان تي اسباس دو رونجمون والا مثلا صوندريي بالنسبه للعباد اللي كيفو. دونك من بعد اون فا تروفي لا كودوار هكايا دونك في النيفو هذايا. دونك en ce qui concerne البارتي هذايا كيف باش نلقاو ايرفنت ولهنا دونك باش نلقاو تحتها دونك هذيا الجلاف بوكس والا نسميوها بالفرنسي بواط ا غون. دونك البواط ا غون هذيا نيت اوتر كو l'espace de rangement ولا التيروار الصغير اللي يبدا موجود معناها في الكوتي باساجي بيسكو لهنا دونك فما لي بيدال واللي يورا الفولون وحشنا بها ليسباس دو رونجمون. دونك لهنا جوست قاعد الاسم نتاعها بواط ا غون خاطر في الكراهب الاولاني بالكل سيتي جوست بور ميتر معناها لي غون فيو انو ما كانتش فيهم كليماتيزاسيون. دونك في الشتاء معناها النجم معناها باش العبد لازم ديما يخلي لي غون تاعو معاه. جوست كان هو ان تي تيروار هكايا يتحطوا فيه لي غون ولا مثلا بالنسبه باش عبد يسوق ماذا بيه يلبس لي غون خاطر لي فولون تاع قبل دونك ما كانوش معناها ما كانش فيهم غريب. دونك ماذا بيك يبدا عندك دي غون كوير باش تشد وقاعده جوست التسميه هذيا معناها يعني كملت مع ليستوار تاع الاوتوموبيل. بورتون توا العباد مثلا نجم يخبيو فيهم الاوراق تاع الكهرباء تاع لاسيورونس دونك اكسيتيرا. دونك كالعاده في اللاكودوار القدامي ينجم يتحل نلقى فيه ان تي تيروار. كيف لاكودوار القدامي لهنا فما دي فواتور دو هوت غام اللي سيركوي نتاع الكليماتيزاسيون ينجم يجيب هواء بارد والا هواء سخون لهنا. دوكو اذا كان واحد مثلا في الصيف عنده دبوزه ماء بارده ولا جو ولا غيره يقعد بارد، وكان في الشتاء كيف ينجم يخبي فيه دونك كاس نتاع قهوه ولا حاجه ويقعد له دافي. كيف الكاب هولدرز فما كراهب دو هوت غام اللي يوصل لهم دونك الهواء نتاع الكليماتيزاسيون دونك يتنجم تبرد ولا تسخن. En ce qui concerne l'écran les fonctionnalités اللي فيه معناها بالحق une batterie de fonctionnalités فما من سامبل نتاع الراديو معناها والليزون بالبلوتوث والا بالكابل مع التليفون للنافيغاسيون لي بارامتر معناها pour accéder les paramètres نتاع الكهرباء. دونك كيف بارتي هذه تاع الانفوتينمنت والاكران اللي كانت قبل جوست on a ajouté des radios وصلت حتى بعد معناها لو نيفو دو كونفيغورابيليتي نتاعها دونك عالي برشا وتنجم تلقى في ان سول ايكران معاه دونك البروسيسور نتاعو كل شيء تلقى لي فونكسيوناليتي اللي حاجتك بهم الكل. دونك بهكايا نكونوا كملنا الفيديو هذايا en ce qui concerne l'intérieur. حكينا على لي زاكودوار، حكينا شويه على اللاي اوت جينيرال معناها لهنا جوست جو بارل دو لاي اوت بالطبيعه لي ديزاين نتاع الكراهب تنجموا معناها فوزوغي كيلكو ليان من بعد في الدرايف باش تزيدوا تتعمقوا حتى في لي فيلوزوفي اللي موجودين في الرونجمون كيفاش معناها في ان اسباس ريدوي تحط لو ماكسيموم دو فونكسيوناليتي. دونك اون سو فوا في الفيديو الجاي اللي باش نكملوا نزيدوا نحكيو فيها على لي ماتيريال اللي مستعملين في لي انتيريور. ميرسي.